الرحمن الرحيم. شكرا خويا عبد الوارث على المكافاة ديالك لينا. حنا جينا عازمين باش نحققوا يعني ثالث انتصار لينا خارج الميدان. وتنقولوا الحمد لله على نقطة ايجابية خارج الميدان. حنا ما كرناش ثلاثة النقاط. افتقدنا اليوم الجماهير ديالنا حيت كانت الفريق الخصم اولمبيك خريبكا عندهم الجماهير ديالهم، افتقدناهم. كون كان اليوم غيكون ماتش اخر، ماشي مشكل، يعني نقطة ايجابية خارج الميدان حسنا نعوضوا في البلاد ديالنا. اطوار المقابلة دخلنا من الاول، يعني بغينا يعني من ربع ساعة الاولى خصنا نضغطوا عليهم، خصنا يعني نباغتوهم شي هدف. ما تاتاش داك الشيء، خدينا التعليمات في deuxième mi-temps من عند ال coach ديالنا. كما شفتي في la mi-temps الثانية تاونا فرص بزاف، ما حالفناش الحظ، ما بحال قلتي ما بغاتش، تنقول حنا بلغتنا حنا ما بغاتش تدخل، ولكن تنقولوا الحمد لله وتنشكر الطريقة القتالية ديالهم وشكرا بزاف اخويا دوار. الاصابة اخويا جبل، واش كانت شي اصابه؟ لا الحمد لله اخويا عبد الوارث. المهم حسيت بواحد يعني الضربة على مستوى انا الصدر ديالي، ما لقيت واحد الصعوبة شوية ديال التنفس، ولكن الحمد لله يعني الطاقم الطبي ديالنا راه المهم عطانا يعني الادوية المناسبة، والحمد لله كملت المباراة مزيان الحمد لله، وشكرا بزاف اخويا عبد الوارث.